والسلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم خوتي الجزائريين، بغيت غير نقول لكم واحد المعلومة بان الاسم ديالكم بالفرنسيه يدل على شكون نتوما، كيدل على شكون نتوما. واش عمركم قريتوا الاسم ديالكم بالفرنسيه؟ يعني الجزائريين بالفرنسيه اشنو تيقولوا ليها؟ Algérien، Algérien. Alger عرفنا هي الجزائر العاصمه. كملوا من عندكم rien، نتوما rien، Algérien. هذا هو سميتو ديالكم بين الدول، هذه هي القيمة ديالكم بين الدول، خصوصا عند ماماكم فرنسا. نتوما Algériens، rien du tout. ولكن المشكلة عندكم هي ملي كتجي وحده صوفيا باللامان، هاد البقرة الحلوب اللي فين ما كدير شي حاجة كتقفرها، وهي من les Algériens، وكتمشي لدولة افريقية اللي هي احسن منا ب1000 درجه واللي هي متقدمة عليكم ب1000 درجه، وتبدا تبوع، تبدا تقيا، تبدا تقيا هذوك العنصرية اللي نتوما راضعينها من بزاز لمواتكم. حنا المغاربه اكثر الناس اللي عرفناكم وعارفينكم واللي تصرفتوا معنا بهذيك العنصريه. كتجي هاد خيتي هادي كتمشي حتى لكوت ديفوار وهي عايشه في فرنسا في ليون، كتاخد ال chômage وبنتها راه في السجن. كتجي وكتقول باللي يعني بالمقارنة مع الدول الافريقية ومع الكوت ديفوار اللي مشات ليها، فان الجزائر المكانة ديالها ماشي في افريقيا، المكانة ديالها في اوروبا. راكم في اوروبا، راكم تابعين لفرنسا، راكم تابعين لفرنسا، راكم باقيين مقاطعه فرنسية يا les Algériens. حيدوا Alger وخليو rien، نتوما راكم ما كاينينش، rien du tout. في هذا الفيديو المقبل الاستاذ سعيد برنو كيحلل واحد التقرير درتو في اليتيمة ديالكم في القناه، يعني الاولى ديال الجزائر، على المغرب، وكتهمونا بلي حنا غادي يعني نطيحوا من القيمة ديال الكاس الافريقية اللي دابا مقامه في الكوت ديفوار، وبلي حنايا كنلعبوا على بعيد على 2025 باش هاد النسخة هذه ما تكونش احسن من النسخة ديال 2025. ما عرفتش كيفاش نتوما كتفكروا، كيفاش كتفكروا. ما عرفتش انايا اش من دماغ عندكم، اش من دماغ عندكم. فالاستاذ ابو النصر غادي يجاوبكم يعني بطريقته المعهودة وغيعطيكم غيسيب لكم، وغتبقاو ديما Algériens. بن عمي بنت عمي، السلام عليكم. Viva، ما تنساش viva، j'aime، j'adore، partage، تعليق. يوميات الكان هذه المرة من القناة الجزائرية الرسمية، التلفزيون الجزائري يبث تقريرا. اسمع اسمع. هذا الترابط الأخوي يوجد للأسف اسم المغرب، هذا البلد المستعمر، بلد الشر والبغض، يحاول إفساد هذا الحفل الكروي القاري المتميز من خلال منع كوت ديفوار من تحقيق أي نجاح لهذه الطبعة، حتى لا تغطي على الدورة القادمة المنتظرة في بلد المخزن. وبدليل أن المستعمرين من نظام المخزن استغلوا تصريحات في غير محلها لمؤثرة جزائرية بطبعها الساذج، والتي أدان قولها كل الجزائريين، ويريدون تحويلها إلى قضية دولة. ايه يا ابن عمي، قناة التلفزيون الجزائري الرسمي، سطر لي على الرسمية، التلفزيون الرسمي، اليتيمة كيسميوها الجزائريين اليتيمة، ردتها قضية دولة. إذا هنيئا لك، هنيئا لك أيتها الصوفيا، أيتها البلمان، هنيئا لك، صرت بطلة قومية في الجزائر. التلفزيون الرسمي بإشارة وتعليمات من الرئاسة والمرادية ردوك يعني قضية دولة، خربقات كل شيء، شرشمات العالم. العلاقات الإيفوارية الجزائرية وصلت لمستوى ديال أرا نتهموا المغرب، أرا نتهموا المروك. شكون السبب؟ شكون قال لهذيك صوفيا تهضر على المروك؟ القجع عمرها ابرنوس شراها بالفلوس. تا كيفاش المغرب بلد المستعمر، بلد الشر، بلد البغض، المستعمر. وصلت لكم العظم ياك. لطيفة لطيفة لطيفه، اش غدير؟ التربية ديال العسكر هادشي اللي كدير، التربية الكبراناتيه، ها هي النتيجه. كيصيفطوا ناس باثمنه تفضيليه جدا وكيخلصها تبون. قالها لهم، قال لهم انا غادي نخلص لكم الطيارات. الكوت ديفوار، سيروا شوهوا الجزائر، سيروا ديروا اللي بغيتو. وفعلا راه ماشي الوحيدة. دابا غير هاد صوفيا هادي تم التدويل نتاع l'affaire، ولات في الكوت ديفوار، في الكاميرون، في الغابون، في غامبيا، في الكونغو، كاع الدول المشاركة في كاس افريقيا كلها وصلها هذا الفيديو نتاع صوفيا بلامان، مترجم الى الفرنسيه، الى الالمانيه، الى الانجليزية. دابا هما اش كيقولوا؟ كيقول لك المغاربة هما اللي ترجموا، المخزن هو اللي ترجم. بن عمي المغاربة ما ترجموش، اللي ترجم ما بن عمي هما الايفواريين اللي كيتكلموا العربية. انتم ما عارفينش بان الايفواريين فيهم المسلمين، فيهم العربوفونيين، فيهم الناس كتعرف العربية، عاشت في المغرب، عاشت في الجزائر. لا محال واش عاشت في الجزائر، غيكونوا قلالين. في المغرب بزاف، وفي تونس طلبه دارسين جامعيين دكاترة خريجين الجامعات المغربية والتونسيه هكا ايفواريين، يعرفوا العربية، اللغة العربية، الدارجة نتاع تونس، الدارجة نتاع المغرب. وصل لهم ذاك الفيديو، احسوا بالاهانه من طرف هاد السيدة هذه اللي ربيتوها نتوما، كبرتوها نتوما. النظام الجزائري او على الاقل جناح في النظام الجزائري هو اللي ردها كالتسود. ها سويسرا، ها عارف الشكرا، قطر، الماتش يتعاود، غامبيا مشات عند قاسامه. ها الشوهه فين ما مشات تشوه بيكم وتشوه بالبلاد وانتم عاجبكم الحال. دابا تلصقوها في المغرب. ها العفاريت دارت لكم توكو توكو. ايش غدير؟ حنا ملي كنا ننتقدوها العام اللي فايت بدينا يا ودي شوفوا هذا الزمر هذا، سكتوا ذا حراث، سكتوا النعيه باركان والو عاشي كره رجل. ايوا دابا تنكرتوا لها وما قديتوش تقولوا بان قالوا ذات طابع ساذج بطبعها الساذج. ها ساذجة وصافي. ها ماشي يعني خربقات لكم المشاعر في الكوت ديفوار. وزادوا الاخرين، اللي كيتحكم، اللي كيعاير الكيسان القهوة، اللي كيعاير الحوانت والفريجيديرات، اللي كيتحرش، اللي كيسب، اللي كيعاير لايفات هكا. كل شيء شافوه عباد الله، وكل شيء يترجم، كل شيء يترجم. الرسالة كتوصل لابن عمي. دابا عاد عقتو فقتو وبقيتو تشوفوا مع ريفكا يقاد لكم الحالة. اضطر مسكين يدير فيديو هذاك ريفكا يقول لهم اودي ولا والصورة الجزائر وكذا وهادي وهادي وهادي، راكو سفراء، vous êtes des ambassadeurs. راه ما كيعرفوكش سميتك عمر ولا نوفل، راه سميتك كيشوفوا بانك جزائري. اش غدير؟ لصقوها للمغرب. وما علاقة المستعمر البغض والمغرب باغي يفشل الدورة نتاع الكوت ديفوار؟ شكون اللي باغي يفشلها؟ المغرب باغي يفشل الدورة ديال الكوت ديفوار. هو الجماهير المغربية كلها عاطيه واحد الصورة رائعة على لا على المغرب ولا على الكوت ديفوار ولا على الايفواريين. الزبير on va mourir ولا بطل قومي في الكوت ديفوار. دابا الايفواريين كاملين كيقولوا له خصك تبقى هنا. الزبير صابر الشاوني ولا معروف في الكوت ديفوار اكثر ما معروف في المغرب. ابراهيمولوجيا، اسامة رمزي، العوني، عادل التاويل، محيا، كاع les vidéos ديالهم كيتشافوا بمئات الالاف ان لم اقل الملايين. كاع الدول الافريقية كيشوفوا داك الشيء اللي كيديروا هاد الشباب، الناس اللي عارفه بان عندها بلاد، وداك الشيء اللي كيديروه ماشي باش يسوقوا، هكاك دايرين، لا يصطنعون. ما تقدرش تصطنع، غتبان عليك. ملي غتبغي تصطنع انك متواضع ما جاياش، باينة مفبركه. ولكن ملي كتكون هكذاك مطلوق، خاي الزبير ما خلا ما دار، on va mourir على الطاكسي ديال الموتور. تحياتي خاي الزبير، وتحياتي لكاع خوتنا المغاربة تما. اذا الرسالة اللي غادي نقول في النهاية نتاع هذا الفيديو، خوتي المغاربة جميعكم اللي تفرج في هذا الفيديو اللي في الكوت ديفوار، اعلموا بانكم السفراء نتاع بلادكم. انتم عارفين هذا الشيء، ماشي حتى انا نجي غنقولها لكم، انا عارفين وشنو كاين. اللي عنده شي صوره زوينة على راسو وعلى بلادو يسوقها، وغادي ينال نفس الامر من الايفواريين. احسن الناس. اكتشفت بان فعلا الايفواريين يعني واحد الشعب رائع جدا، رائع جدا. ثم ردوا البال. لان هاد الاشرار حين يتهمون الاخر بالشر فهم الاشرار. يقدروا يديروا شي les complots وشي لعيبات اللي غادي يخليكم مثلا استفزازات وما الى ذلك. ردوا البال، عيشوا تمغربيت نتاعتكم و peace و bravo. وهاد القناة اليتيمة كنقولوا لها هذا التقرير يدل على ان الضربة وصلت لكم للعظم. تقرير نتاع اعلى هيئة في البلاد بتعليمات من مراديه من شنقريحستان بن عمي، يعني كليطو ومازال غتاكلوا ما داكشي اللي كتب الله. ايا bye bye، سلامه. اخوان، شكرا على المشاهده. الى عجبكم الفيديو، اشتراك، like وتعليق فضلا وليس امرا. شكرا. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.